السلام عليكم. اذا في هذا الكور الثالث غادي نشوفوا فيه كيفاش يمكن لينا نكريو لي غولاسيون ما بين لي طابل. اذا غادي نحتاجوا ليكزارسيس اللي كنا ديجا بدينا في لابارتي 1 اللي هي لا باز دو دوني ستاجير و لا طابل ستاجير. هنا في هاد لا طابل هادي يمكن لينا فقط نونجستريو لي زانفورماسيون ديال واحد لو ستاجير. اذا غادي نمسح هاد لونجسترمون. اذا غنشوفوا دابا بغينا كل ستاجير من هاد لي ستاجير هادو غنسجلوا عليه لا فيليير فين كيقرا والجروب فاش كيقرا. اذا الا مشينا نسجلوا هاد لي زانفورماسيون ولا هاد لي دوني ديريكتومون، اذا غيبقى ديما خاصني ندخل لا فيليير ديال ستاجير والجروب دو ستاجير. اذا من الاحسن هاد لا فيليير و لو جروب غيكونوا موجودين عندنا في نوتر طابل. اذا غنمشيو نزيدوا واحد لا طابل اخرى، غنمشيو لكريي كرياسيون دو طابل. بالنسبه للفيليير غنحتاجو غنديرو فقط لو شون ديال فيليير اللي غيكون سو فورما دو تكست. في لا طاي ديالو غنديرو 30. اذا مادام عندنا غير واحد لو شون غير هو اللي غادي نديروه كوم كلي بريمير ديال لا طابل ديالنا. فوالا نسجلو لا طابل غنسميوها طابل فيليير. ها هي عندنا، وغنمشيو نزيدو ان اوتر طابل اللي هاد لا طابل اللي غنسجلو فيها لي جروب. اذا غيكون فيها كوم سا جروب، حتى هو غيكون سي ان تيب تكست. لا طاي ديالو غتكون 20. لي جروب غيكون نيميريك، سمحوا لي غيكون نيميريك، غنخليوه اونتيرو. حتى هنا غيكون عندنا غير لي جروب 101 102 103. اذا غنديرو نونجستريو لا طابل، نديرو لا كلي بريمير ونونجستريو لا طابل ديالنا وغنسميوها طابل جروب. فوالا اذا عندنا دابا ثلاثه ديال لي طابل. عندنا لا طابل فيليير، لا طابل جروب اي لا طابل ستاجير. صافي. اذا غنمشيو دابا نكرييو لي غولاسيون ما بين هاد لي طابل هادو، ولكن قبل ما نكرييو هاد لي غولاسيون كنمشيو لا طابل ستاجير. اذا كما قلنا كل ستاجير راه غنزيدو نسجلو عليه لا فيليير فاش كيقرا والجروب فاش كيقرا. لا فيليير والجروب تكست كور. وهنايا لو جروب مادام درناه في لا طابل جروب درناه نيميريك، يعني حتى هنايا خاصنا نديروه نيميريك، سينو ما غاديش يدير لينا لي غولاسيون ملي غنمشيو نديرو لي غولاسيون. فوالا اونجستريو لا طابل ديالنا ونسدو لا فوناتر. باش يمكن لينا نمشيو نكريو لي غولاسيون، قبل ما نشوفو كيفاش يمكن لينا نكريو لي غولاسيون غنشوفو جوج ديال الطرق كيفاش يمكن لينا نكريو اون غولاسيون ولا دي غولاسيون في لاكسيس. الطريقه الاولى انه اول حاجه خاصني نسد اي حاجه حليتها، سينو ملي غنمشي ندير لي غولاسيون غيبقى يعطيني واحد الميساج ديرور كيقول لي لا طابل محلوله. الو خاص هاد لومبلاسمون ما تكون فيه حتى شي حاجه. من بعد غنمشيو لاوتيل دو باز دو دوني، ومن بعد غنمشيو للغولاسيون. فوالا اذا غناجوتيو لي طابل ديالنا لا طابل فيليير، موراها لا طابل ستاجير، اي موراها لا طابل جروب. فوالا اذا كما قلنا عندنا ان غولاسيون ما بين لا طابل فيليير وما بين لا طابل ستاجير. كيفاش غادي نعرف باللي كاينه ان غولاسيون؟ غنلاحظ باللي لا كلي بريمير ديال هاد لا طابل هادي اللي هي فيليير كاين عندنا حتى هو كوم شون في لا طابل ستاجير. عاوتاني عندنا ان غولاسيون ما بين لا طابل جروب و لا طابل ستاجير. غتلاحظوا باللي هنايا عندنا لا كلي بريمير ديال لا طابل جروب كاين عندنا كوم شون في لا طابل ستاجير. اذا ماشي يمكن لينا لي غولاسيون ديما لي غولاسيون راه خاص يداروا من لا طابل برينسيپال، يعني داك لو شون فين كاين كوم كلي بريمير. اذا كنجيو لهنايا، يعني مادام غندير فيليير مع ستاجير غنجي حيت فيليير عندي كوم كلي بريمير في لا طابل فيليير، كنجي وغادي نحطو اكزاكتومون على فيليير لو شون فيليير. غيعطيني هاد لا بتيت فونيتر باش نتاكد من لي غولاسيون ديالي. الوغ عندي لا طابل فيليير راني هاز لو شون فيليير، وفي لا طابل ستاجير راني حطيتو فوق لو شون فيليير. اذا كلشي مزيان. من بعد غنمشي نكليكي على ابليكي ميتر اجور اي افاسي اون كاسكاد. اوكي سي بون. نفس الطريقه بالنسبه لهنايا عاوتاني عندنا الجروب كوم كلي بريمير في هاد لابارتي هادي. اذا غادي نجيو نهز لو شون جروب ونحطو عاوتاني هنا في جروب. نفس الطريقه غنفيريفي مزيان غتلاحظوا فوالا
ومن بعد غنابليكي. فوالا. اذا هاد لي غولاسيون هادو كنديروهم قبل ما نعمروا لي طابل ديالنا. الا كان عندنا شي طمار ديال لي طابل غادي نخليوه حتى نديروا لي غولاسيون، سينو يقدر يوقعوا لنا مشاكل ملي غنمشيو نسيزيو لي دوني في لي طابل. الوغ سي بور سا ديما لي غولاسيون كنديروهم قبل ما نعمروا لي طابل ديالنا. اذا غادي نونجستري هاد لي غولاسيون ونسدو هاد لابارتي. غنمشيو دابا نعمروا لي طابل ستاجير. نديرو ان اكزومبل. نديرو هنا مثلا واحد. اوكي، خاصني نكليكي بالضبط في لو شون هكا. غتلاحظوا دابا ملي غنمشي نكليكي هنايا غيعطيني هذا لو ميساج هذا، غيقول لي vous ne pouvez pas ajouter ou modifier un enregistrement car l'enregistrement associé est requis dans la table groupe. خاصنا ندخلوا هاد الجروب ديال هاد لو ستاجير هذا، ولكن حنايا ملي واخا مشينا درنا مثلا 102 ما غاديش يقبلها. فوالا. علاش؟ حيت هاد لو جروب مادام درنا ان غولاسيون ما بين لا طابل جروب وما بين هاد لو شون جروب اللي عندنا في لا طابل ستاجير، راه خاص نورمالمون هاد لي دوني ولا هاد الجروب 102 خاص يكون ديجا معمر في لا طابل جروب، سينو ما غاديش تعمر لينا. نفس الطريقه بالنسبه للفيليير، راه خاص ديجا يكون عندنا دي فيليير معمرين في لا طابل فيليير، عاد يمكن لينا نجيو نعمرو لا طابل ستاجير. اذا غادي نسدو لا طابل ديالنا بلا ما نونجستريو. فوالا. غنمشيو نعمرو لا طابل فيليير بكالكو فيليير. مثلا نديرو تي اس دي، غنديرو تي اس بي، غنديرو تي اس جي او، وغنديرو مثلا تي سي او، ونزيدو تي اس سي. اذا هادو هما لي فيليير اللي كاينين عندنا في لا طابل فيليير. ونمشيو لي جروب. غندير مثلا 101، عندنا 102، عندنا 201، وعندنا 202. هادو هما لي جروب اللي عندنا. غنمشيو دابا نعمرو لا طابل ديالنا نشوفو. اذا غنمشيو لا طابل ستاجير دابا، نديرو مثلا 122 لو نو. فوالا. فوالا. خاصني نختار هنايا. الوغ غتلاحظوا هنا في فيليير غنمشي نكتب لها فيليير مثلا تي اس جي او، وهنايا في لو جروب غادي نكتب 101. صافي. اذا هاد تي اس جي او والجروب 101 ديجا كاينين عندنا. غتلاحظوا دابا غادي يفوت نورمال. اما الا جيت هنايا كتبت مثلا شي فيليير ما كايناش عندنا، ملي غنمشي غيقول لي vous ne pouvez pas عاوتاني داك لو ميساج vous ne pouvez pas enregistrer un enregistrement car est associé dans la table filière. الوغ هنايا يعني ضروري خاص يكون هاد لا فيليير مكتوبه عندنا في لا طابل فيليير، سينو ما غاديش يفوت. صافي. اذا هذا بالنسبه للطريقه الاولى اللي شفنا بها لي غولاسيون. غنمشيو دابا نشوفوا الطريقه الثانيه ديال لي غولاسيون. الوغ باش يمكن لينا نشوفوها غادي نسوبريمي الاول دوك لي زانفورماسيون دوك لي غولاسيون اللي درتهم. لاحظوا دابا معايا شنو غندير. غنمشي ديريكتومون لا طابل ستاجير فين كاين عندنا داك لو شون ديال فيليير و لو شون ديال جروب. سي بون. غنمشي لهنايا الجروب. شنو غادي ندير ان سيستون ليست دو شوا. يعني نورمالمون هنايا ملي غنمشيو نعمرو لا طابل ستاجير خاصنا نختاروا لي فيليير اللي كاين عندنا في لا طابل فيليير. وهنا عاوتاني في لو جروب ما غاديش نكتبوا الجروب، غادي نختاروا لي جروب اللي كاينين عندنا هنايا في لا طابل جروب. اذا باش يمكن لينا نديروا هذه الطريقه هذه غنمشيو لو شون فيليير، غنديروا اسيستون ليست دو شوا. هاد المره غادي نختاروا الاختيار الاول، يعني جو فو كو لو شون دو لا ليست دو شوا اكسترير لي فالور دون اوتر طابل او روكيت، يعني غنجيبوا لي دوني من واحد لا طابل. غنكليكي على سويفون. اذا مادام لا فيليير غنمشي نجيب من لا طابل فيليير، غندير سويفون. شنو هو لو شون اللي غادي نجيبو؟ سي توجور عندنا لو شون فيليير. سويفون غتلاحظوا هو
غتلاحظوا لي فيليير اللي كاينين عندنا تمايا. سويفون، فوالا نكوشي هادي ولا نخلي داكشي كما هو وندير تيرميني. فوالا لا طابل دوات اتر انغوجيستري، فوالا هي مسجله. غنمشيو عاوتاني نفس الطريقه بالنسبه للجروب، غنديرو اسيستون ليست دو شوا، نخليو الاختيار الاول سويفون. هاد المره غادي نختارو لا طابل جروب. سويفون، غنختارو لو شون جروب. سويفون سويفون، غتلاحظوا هما لي جروب اللي عندنا في لا طابل جروب كاينين عندنا هنايا. سويفون اي تيرميني، عاوتاني غيعطيني لو ميساج كيقول لي خاصك تسجل لي طابل، غندير وي. واخا هكاك غادي نسجل عاوتاني لي طابل ديالي. غنمشيو دابا لي غولاسيون. غتلاحظوا ديجا كريا لي غولاسيون لاكسيس، ها هو كريا لا غولاسيون ما بين لا طابل فيليير ولا غولاسيون ما طابل جروب. حنا شنو غادي نديرو؟ غادي نمشيو نكليكيو على هاد لا غولاسيون هادي الا بغينا، وغادي نكوشيو هاد لي 3 زيليمون كوم سا، ونمشيو عاوتاني لهنايا غنكليكيو عاوتاني جوج مرات على ديك لا غولاسيون ونكوشيو كوم سا. اذا هكا طريقه اخرى عاود ديال لا كرياسيون ديال لي غولاسيون. نشوفوا الفرق بيناتهم. لاحظوا دابا ملي غنمشيو نعمروا في لا طابل ستاجير مثلا، ها هو انا غادي نختار فوالا. لاحظوا دابا في لا طابل فيليير اوليو باش نكتب لين فيليير غتلاحظوا ها هو كيعطيني لي فيليير اللي عندي كوم سا، ما غاديش نديروا ليرور دو سيزي ملي غنمشيو نعمروا لي طابلو. حتى الا كان عندي شي انغوجيسترومون ما كاينش راه غايبان ليا ملي ما كاينش هنا. مثلا غنختار هنا تي اس بي وغنجي هنا نختار الجروب 201. ها هو غادي نفوت ثاني عاود فوالا. فوالا غنجي لهنايا غنختار مثلا دابا تي اس دي وغنختار 201. اذا غتلاحظوا معايا هاد الطريقه الثانيه سهل على الطريقه الاولى، حيت كتعطينا لا بوسيبيليتي باش يمكن لينا نختاروا لي زونغوجيسترومون باش ما نديروش اون ايرور دو سيزي فلاكسيس. اذا هادو هما لي دو ميثود ديال لا كرياسيون ديال لي غولاسيون فلاكسيس اللي كاينين عندنا. هكا غنكونوا سالينا هاد لابارتي الثالثه في هاد الكور ديال لاكسيس. السلام عليكم.